يوم الديرة طال عمرك. معلومة صيف وخير فضيل. وين الموقع؟ والله احنا عنا في الذهب. ما شاء الله تبارك. احنا نبي نبي تحديد المنطقة عشان بعد كذلك يمكن ما حد يعرف الموقع اللي انت فيه، لكن نبي اقرب منطقة لك. في الذهاب دون السرير. كم تبعد رانيا عنكم؟ رانيا والله ما ظني حول انتم الان جنوب رانيا. الله. ايوه شمال بيشه. شمال بيشه. ما شاء الله تبارك الله، عسى الله يبارك لك. علوم الديار اللي انتم فيها. ديار صيف طيب. ايه وكم لكم ما شاء الله تبارك الله؟ لنا حول الشهر. لكم حول الشهر؟ الله الله. ما شاء الله تبارك، قاطعين الطعام ما فيها كلام. الديرة اللي شفناها اليوم ما فيها ها؟ بخير ولله الفضل. ما شاء الله تبارك الله. الله يجزاك. طيب ابو سعيد، احنا بنصور البعير المنتج ما شاء الله تبارك الله، وعسى الله يبارك لك. كذلك الذود تستاهله. يا ابو سعيد الله يبارك فيك طال عمرك. نبيك اول شيء تعطينا اساسه. والله البعير على النايف، بعير فهد بن حنيشه. اي. وشاريه مشترى حوار. ما شاء الله تبارك الله. مشترى حوار من مشترى على سلالة النايف بعير فهد بن حنيشه. يالله لعل السمان اللي كلنا العجاف ما نسمع بعكسها ولا بتبديلها، لأن انتشار الذنوب أسرع من الاقتراف والناس لا سمعت الدبكة. ابو سعيد طال عمرك، نبيك تعطينا علوم البعير النايف ما شاء الله تبارك الله، يا راعي النايف. النايف على النايف بعير فهد بن حنيشه. اي مشترى ها؟ مشترى. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. الله ينزل البركات لنا ولك وكل. اللهم امين. كم اشتريته طال عمرك؟ اشتراها من احوار. والله شاري حول الثلاث. 300 ها؟ الله. والان وش سنة طال عمرك؟ سنتين. اول برقه ها؟ اول برقه له. ما شاء الله تبارك الله، عسى الله يبارك لك طال عمرك. الان ما دام انتج نبيك تعطينا سومه قبل الانتاج وسومه بعد ما انتج. والله نسيم مني بست وحق. اي. نسيم مني 1,300,000 قبل ينتج. اي. حادينه كذا قبل ينتج. ما شاء الله تبارك الله. عسى الله ينزل البركة. سواه 1,300,000. اسماعيل بن زهير. ما شاء الله يستاهل ابو خالد، راعي زين. يستاهل وراعي زين. طيب طال عمرك وسومه بعد ما انتج؟ والله ما سيم ولا عرب. اي. نبغى سبيل لنا وللمسلمين. ما شاء الله تبارك، عسى الله يبارك لنا ولكم. سنة الان ثاني ها؟ ثاني. ما شاء الله تبارك الله، عسى الله يبارك. طيب وش بعت من انتاجه؟ بعت لي حوار ب 150. 150 ها؟ والله. ما شاء الله. وغيره وش بعت طال عمرك؟ والله ما بعت الا حوار واحد، بقية المقهور في الشغل. طيب وش بيع عليه عند العربان؟ بيع بكره بثلاث وبيع بكره ب 150. اي. عسى الله يرزقنا وياهم وكل مسلم. اللهم امين، عسى ربي يبارك لك. خلت ذيلها واليوم في خير والنعمة فراش الحاف، يا رب لا يقدر الجحدان ويزيلها، يا رب لا يقدر الجحدان ويزيلها، دم القبايل قبيلة ما علينا خلاف. طيب الله يبارك لكم ما شاء الله تبارك الله. الله يبارك لكم ما شاء الله، تستاهل عطية الله القهر. محمد مثل تهليلها، والعالم اللي يتفضل بين سعي وطواف، والله ما ادري على اساس تفضيلها، والله ما ادري على اساس تفضيلها، يا ضايق البالي اللي للمهونة تعاف، كب الشوارع صيانتها وتشغيلها، وابحث خفايا الجيوب التاليات الخفاف، اللي ما تحسب الساهر لا درج ويلها، ترى طبيعة جنوبي نجد الانجاد يصاف، واليا جهلت الديار نشد وليلها، واليا جهلت الديار نشد وليلها، مع خط بشالية عقبت الهرماض خلاف سحج العشاير، ترى هذه مداهيلها، اشرد بشف المعاشي مثل نشر الطخاف، على لحون المصالح وهوابيلها، يرعونها في فياح طالع شبه وزاف، نفعه يخلي عشايرها مثل حيلها، نفعه يخلي عشايرها مثل حيلها، على طيار الوبر ما باقي الا الشعاف، من قوة بني الشحم مشتالة تنشيلها، ومزايا الصيف.